ان الهدى هدى ايه؟ هدى الله. ما دام الهدى هو الدلالة على المطلوب، القرآن هدى ولا هادي؟ القرآن هادي، لكن كلمة هادي دي زي رجل عادل، قاض عادل، يبقى فيه قاضي وله ايه؟ صفة. من الجائز للصفة ان تنحل بعد الشيء عن الموصوف، جائز يجي له هوا كده. فما قالش القرآن هادي، القرآن هدى محض، ما يحضرش له تغير ابدا. زي ما تقول ده رجل عدل، مش عادل، لا ده رجل عدل. عدل ما يمكنش يحصل له ايه؟ ابدا. يبقى لما اقول هدى للمتقين ابلغ بكثير من ان يقول ايه؟ هاد للمتقين. طيب نشوف كده، هل هو هدى دل للمطلوب، دل بالدلالة الموصلة للمطلوب للمتقي، ولا للمتقي وغير المتقي؟ هل دل الله على طريق الخير المتقين فقط، أم دل الجميع على طريق الخير؟ إذن فلازم تفهم أن الهداية دي تأتي بمعنى الدلالة. خلاص؟ وما دام تأتي بمعنى الدلالة يبقى كلمة متقين مش المتقين بالفعل، لأن المتقي بالفعل كيف يكون هو هدى الله؟ ده هو جاهز. يعني يا من أردت الاتقاء، القرآن فيه الايه؟ الهدى بتاعك. طب واللي ما أردش الاتقاء وساب نفسه كده، برضه القرآن هيبقى هدى له. يعني ايه؟ هو الدلالة منصوبة، ما قالش لمين؟ للجميع. فالذي أحب أن يتقي هو اللي راح للايه؟ للهدى. يبقى كأن الهدى من الحق هدى للجميع، هدى الناس جميعا دلهم، ثم خص من آمن به بهداية أخرى. هذه الهداية هو أن يعينه على الطاعة، وأن يكره إليه الكفر والفسوق والعصيان، وأن يحبب إليه الإيمان. يبقى إذن فيه، ولذلك بقى عشان لما تقرأ القرآن بقى تجيب عند مادة هدى ما تجدش فيه اضطراب. يقول الحق سبحانه وتعالى: أما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى. الله، يبقى أنا هديتهم ولا هدوش؟ يبقى هديتهم بمعنى إيه هنا؟ أنا دلتهم على الطريق، لكنهم استحبوا العمى. يبقى دي هدى إيه؟ هدى الدلالة. يبقى إذن قول الله في آية أخرى: والذين اهتدوا زادهم هدى، يديهم معونة بقى، يحبب لهم بقى الطاعة، يكرههم في المعصية. الله، يبقى إذن فيه لله هدايتين: الهداية الأولى بمعنى الدلالة، وذلك كل خلق الله من هذه الناحية الله ادالهم. خلاص؟ فالذي آمن وأراد الاتقاء يعينه الله بهداية أخرى. ولعلكم تذكرون أني ضربت مثلا في حلقة سجلتها للقضاء والقدر، حينما قلت: أنت سائر في الطريق، وبعد ذلك وجدت طرق متشعبة، وأنت تريد أن تذهب إلى اسكندرية مثلا، وما فيش لافتات موضوعة زي دلوقتي كده. الله، وبعدين وجدت عسكري المرور، فسألته قلت له: طريق الاسكندرية أين؟ فقال: لك هذا. يبقى ده دلك فقط، وأنت حر أن تسلكه أو لا تسلكه. هب أنك بأدب شكرت الجندي وحمدت الله أمامه على أن يسر وجوده لك حتى لا تضل، ماذا يكون موقف الجندي بالنسبة لك؟ يقول لك: طيب ده الطريق ده صحيح هو الموصل، بس على بعد كيلو في عقبة وتحتاج إلى شيء من المهارة كده في إنك تنفذ منها، والله لا جاي وياك إيه؟ يبقى نقل الهداية من الدلالة إلى المعونة. لمن آمن به واحترم توجيهه. أما الذي لم يؤمن به قال له: يا شيخ ده أنت منتظر جديد،
انت يظهر ما انتش عارف ده الطريق مش عارف يسيبه. كذلك الله مع كل خلقه يدلهم، فمن اقبل عليه اعانه وزاده هدى، ومن لم يقبل عليه تركه لهواه وتركه لرأيه، وبعد ذلك يكون قد أضله. يبقى هو أضله لأن الله يريد أن يضله، ولا لأن هو ده اللي أراد أن يضل؟ يبقى لازم نفهم المسائل بهذا الشكل. يبقى إذن لله هدايتين، الهداية الأولى أن يدل، وقد دل المؤمن والكافر خلاص، ولكن الذي يؤمن يخصه بهداية ايه؟ بهداية اخرى، ان يعمل ايه؟ ان يهون عليه صعوبة الطاعة، وان يكفيه شراسة الشهوة، وان يحبب اليه كل عمل في الايه؟ في الخير. تبقى دي اسمها هداية ايه؟ هداية. لذلك تجد علشان بقى تبقى المادة مخدومة عندك لما تقرأ القرآن بقى وتيجي هذا اللفظ قدامك، يبقى ما تجدش عقبة في الفهم. يوم تيجي تقول ربنا بيخاطب النبي عليه الصلاة والسلام، يقول له ايه؟ يقول له انك لا تهدي من احببت، مش كده؟ نفى عن رسول الله ان يكون هاديا لمن احب، مش كده؟ وكيف يقول بعد ذلك وانك لتهدي الى صراط مستقيم؟ دي نفت الهداية عن مين؟ عن رسول الله. ودي عملت ايه؟ اثبتت له الهداية من كلام واحد، من اله واحد، في قرآن واحد. معقول بقى كده انه يجيب الايات دي كده علشان بعدين يجي اي واحد يتفلحس يقول القرآن متضارب؟ فلو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. يقول له لا، في حاجة بتحل الاشكالات دي يجب ان يتنبه لها السامع، يجب ان يتنبه لها المتدبر للقرآن. ايه هي؟ قال لك في حاجة بيسموها انفكاك الجهة. انفكاك الجهة يعني ايه؟ يعني الجهة دي اللي نفت غير الجهة اللي اثبتت، غير الجهة اللي ايه؟ اللي اثبتت. تقول له مثلا فلان حليم وفلان قاس، نقول له ما دام وصفت واحد بالوصفين اتنين، الاتنين دول يبقى لازم الجهة منفكة. الجهة يعني ما يطرؤوش على حاجة واحدة ابدا، ما دام الكلام من عاقل يبقى مش ممكن يكونوا على ايه؟ على جهة واحدة ابدا. ربنا لما قال لرسوله عليه الصلاة والسلام في غزوة بدر، الرسول اخذ حفنة من الحصى ثم رماها فاصابت الجيش، فقال له ايه؟ وما رميت إذ رميت. الله، ما رميت نفي أم إثبات؟ نفي. إذ رميت إثبات. الحدث واحد هو الرمي، والمسند إليه واحد هو سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، والمتكلم الله. مفهوم؟ يبقى إذن الرمي واحد، والمسند إليه الرمي سيدنا رسول الله، والمتكلم واحد. مش واحد قال ما رميت وواحد تاني جه قال رميت، لا، اللي قال واحد، ادي واحدة. الرمي مش من واحد ما رميت انت ولكن رمى ابو بكر، كلام ماشي، لا، ده الرامي واحد. الله، يبقى ازاي دي؟ والكلام من حكيم، وبيقول انا بتحدى بالكلام، يعني بينبهنا الى اننا ندور لحاجة ضعيفة كده عشان ننقذ التحدي ده، مش كده ولا لا؟ يبقى لازم حاططها وهو على ثقة من ان العقل المتدبر سينتهي الى حكمة ذلك النفي وحكمة ذلك الاثبات من متكلم واحد حكيم هو الله، خلاص، لحدث واحد هو الرمي، من فاعل واحد هو محمد رسول الله. ازاي بقى؟ طب دي تيجي ازاي؟ قال لك يا اخي انت تستعمل هذا الاسلوب في حياتك، بس افتنا اننا ساعة نستعمل اساليب حياتنا بننسى لما نيجي نتعرض لشيء اللي احنا ده انت بتعمل كده ازاي؟ عندك ولد اتعبك في نظام جده في الدروس،
فقعدت له في البيت وقلت له اقعد ذاكر. فالولد خد الكتاب وقعد في المكتب، وانت قعدت في الصاله قباله كده، وفتح الكتاب وظل يقلب صفحاته ويهتز ويحرك شفتيه، فانت قلت الولد ايه؟ يذاكر. بعد ذلك بساعه قلت له هيا تعال لاختبر ما ذكرت، فتسأله فلا تجد حصيلة تقول له ذاكرت وما ذاكرت. ذاكرت وما ذاكرت. ذاكرت يعني ايه؟ يعني فعلت الشكلية للمذاكرة، انما موضوع المذاكرة اللي هو الاستيعاب والتحصيل ولا انتهن. اهو كذلك قال له اما انت يا رسولي فقد رميت، صحيح جبت شوية حصى بإيدك كده ورميتهم، دي شيء ما فيش كلام، إنما هل قدرتك توصل حفنة الحصى إلى كل الجيش؟ هي دي مش شغلتك بقى، الله ما هي شغلتك أنت دي. فكأنه قال له أنت رميت يعني فعلت شكلية الرمي، مش كده؟ لكن أنا اللي رميت. ليه؟ لأن إيصال حفنة الحصى للجيش كله ما هي شغلتك دي، ما تجيش منك انت، انما انت رميت عملت اللي عليك صحيح، وما رميت اذ رميت. يبقى اذا ولكن اكثر الناس لا يعلمون ظاهرا من الحياه، فنفى ايه؟ يبقى الجهه منفكه. يبقى امال لا يعلمون ايه؟ يبقى لا يعلمون حقيقه الحياه، وان علموا ظاهر الايه حياه. فاذا رايت فعلا اي حدثا قد نفي عن واحد وأثبت له فاعلم أن الجهة منفكة. الجهة منفكة. لما يجي بقى يقول له نرجع إلى موضوعنا في الهدى، إنك لا تهدي من أحببت، يبقى نفى عنه الهدى. وإنك لتهدي أثبت له الهدى، مش كده؟ يبقى إنك الجهة منفكة. إنك لا تهدي توصل الهداية إلى القلوب، عند شغلة ربنا. وإن كنت تهدي تدل، بتقول لهم دي كذا ودي كذا ودي كذا ودي كذا، فأنت من ناحية الدلالة هاد، ولكن من ناحية المعونة لست هاديا. يبقى إذن إيه؟ الاثنين. يبقى إذا جيت بقى وقرأت القرآن واستعرضت كل كلام الإيه؟ الهداية، تبقى تعرف إن الهدى هو الدلالة الموصلة إلى المطلوب. يبقى لابد أن يوجد مطلوب أولا حتى نضع له دلالة توصل إليه، والمطلوبات إن حددت بالمتغير متغيرة، والدلالات إن حددت بالمتغير تبقى متغيرة، ولا يمكن أن يصل المتغير إلى كمال يخلد أبدا. إذن فمن من العقل ومن الحكمة ومن الذكانة للإنسان إنه ما ياخدش مطلوبه ولا دلالة مطلوبه من متغير مثله. وعلينا جميعا أن نأخذ إيه؟ المطلوب والدلالة على المطلوب من الله، وبذلك نكون قد إيه؟ قد أرحنا أنفسنا، لأن الله أطلقها قضية قرآنية: إن الهدى هدى الله. فكأن أي هدى غير ده مش ممكن إيه؟ مش ممكن ينتهي. هدى للمتقين. ايه هم المتقين دول؟ صحيح جعلوا بينهم وبين النار وقاية، وجعلوا بينهم وبين غضب الجبار وقاية، فالتقى المعنيان. مين هم دول؟ نعم ايه هي؟ قال ايه بقى؟ نقرا كده: هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب. يؤمنون، ادي المنهج بقى، دي قضايا عامة. هدى للمتقين ايه هو بقى؟ قول لي بقى. ام قال لك الذين يؤمنون بالغيب. يبقى اول مرتبة في الهدى واول مرتبة في الوقاية من النار او من غضب الجبار الايمان بالغيب. الايمان بالغيب. ما هو الغيب اولا عشان نؤمن به؟ الغيب هو كل ما غاب عن حسك، ده اسمه ايه؟ اسمه غيب. المدركات الحس دي بنسميها ايه؟ محسات. والمحسات لا يختلف فيها، ولذلك يقولون ليس مع العين أين. انت لما تشوف حاجة ما تقولوش أين قاعد الشيخ أحمد،
والثاني ممكن. ليس مع العين عين. يبقى اذا كل العمليه في الايه؟ في الامر الغيبي. في الامر الغيبي. الغيب ده اللي هو ما بتدركوش الايه؟ الحواس. اياك ان تظن ان ما يمكن ان يدرك بغير واسطه الحواس اللي انت فاهمها ده يبقى غيب. تقول له لا، ما هوش غيب. ليه؟ لانه هو مدرك بحاسه انت لا تعلمها. ولذلك كانوا عندهم دقه في الاداء حينما قالوا الحواس الخمس الظاهره. الحواس الايه؟ الخمس الظاهره اللي هي ايه؟ السمع، البصر، الشم، الذوق، اللمس. مش كده؟ قالوا الحواس الخمس الظاهره كأن ده هم تنبهوا لأن بندرك أشياء إنما ملهاش حاسة قدامنا. إزاي مثلا؟ طيب أنت لما تيجي تشيل حاجة كده وبعدين تمسك تشيل حاجة تانية كده تقول هذه أثقل من هذه. الله، بأي شيء أدركت إن دي أتقل؟ بإيه؟ ها؟ لازم حاسة. أنت ما تعرفهاش إنما أدركت ولا ما أدركتش؟ بيسموها دي بعدين عرفوها. قال لك حاسة العضل، لأن عضلك أجهد في هذه أكثر من إجهاده في هذه، فعرفت بالدقة إن دي إيه؟ إن دي أتقل. ما تقولش اللمس، لأن كان يكفي بقى إن كان كده طب المس ديا والمس دي وقول إن هي اللي أتقل. ما ينفعش، ما يمكنش. يبقى دي اسمها حاسة إيه؟ يبقى دي اسمها حاسة العضل. طيب افرض أنت قاعد مثلا كده أو دخلت محل قماش لتشتري ثوبا وعايز بوبلين رقيق كده وبتاع، تقوم تمسك التوب وتعمل كده. بتحطه فين؟ انت عملت كده؟ لا، دي تدرك النعومه فقط. انما شوف جايب عامل ازاي، بتدرك البينيه. تحطه بين اناملك مش كده وتعمل كده، تقول له لا لا دي اتقل. الله، ما ايه حاسه اللي ادركت السمك الذي ينحسب بالميكرون ده ولا بيسموه ايه؟ ايه الحاسه دي؟ لا لا دي ازاي دي بقى؟ بمجرد اناملك كده لازم اناملك تاخد الشيء بين بعضه كده. تقول له لا دي اتقل، دي اتقل، دي اخف، ايوه دي ارق. باي شيء ادركت هذا؟ ايه اللي حدد البعد بين الدين وبين دين وبعد ذلك قالت لك دين؟ اسمها حاسه البين، البينيه. حاسه البينيه دي حاجه عجيبه. ولذلك تلاقيها حكمها ايه؟ لا يخطئ ابدا. ولا عندك مزوره ولا عندك ورنيه عشريه ولا عند ابدا، ولا عندك بتاع الميكرون اللي هو واحد على مليون من الايه؟ من الملي. ما عندكش حاجه من، وتستطيع ان تحكم عليها بحاسه البين. طب حين تجوع باي شيء ادركت انك جوعان؟ احسست انك جوعان ولا لا؟ طيب باي شيء ادركت انك جوعان؟ اذا برضه فيه اداه من ادوات الادراك بس انت مش عارفها وعطشت، مش كده؟ الله، باي شيء احسست انك عطشان؟ وقد ياتي الحس ليوقظك من النوم. عطشت تلتفت تلاقيك قايم ايش مساله؟ الله، مساله عجيبه. اذا ففيه ملكات في النفس وفيه ادراكات في النفس. هذه الادراكات لا يعلمها الا خالقها. ولذلك حينما ياتي البشر عشان يقننوا للنفس ويعملوا ماذا ادركتم من ملكات النفس؟ انكم لا تعلمون الا ظاهرا من الحياه. في اشياء كثيره جدا ما تعرفوهاش. فاذا ما اردتم ان تقننوا، اذا قننتم لما تعرفون من جوانب ملكات النفس، تبقى الملكات اللي ما تعرفوهاش من يقنن لها؟ دعوا من خلقها ليقنن لها. دعوا من خلقها ليقنن لها. بلاش ايه؟ افتيات على الخالق. اذا ففيه ايه؟ قلنا الحواس كثيره، الحواس ايه؟ متعدده. انا لا اذكر، جبت الامثال دي علشان الذين يؤمنون بالغيب. يبقى اذا ففيه محسات. اياك ان تقول ان لما واحد يدرك حاجه ما تدركش بالحس انه يعلم غيبا. بقى انا لما اعطي لولد تمرين هندسي حلو
وبعدين جاب لي الجواب اقول له علم غيب؟ ليه؟ لان موجوده مقدمات توصل، ما يبقاش لا غيب ولا اي حاجه. ها؟ ما يمكنش ما يبقاش غيب ده. لما يجي مثلا دلوقتي مثلا يقول لك وبكره هتمطر على الساحل ومطر خفيف وتيجي رياح مش عارف ايه، وان كان في بعض الاحايين يقلب الله لهم الاوضاع لانه ادخل شيئا لم يكن في حسابهم. يمكن حريقه تحصل في مكان تقوم عامله تفريغ في الجو وتروح خلى نظام الايه؟ نظام الريح يدخل نظام الريح ونخلي نظام المطر ونخلي كل حاجه. انا بتكلم على انها ايه؟ ما فيش حاجه جت خلت النظام وقالوا بكره يمطر مطر. ما تفتكرش ان ده غيب، لان المحكوم بمقدمات وله نتائج تبقى ما هيش غيب. مفهوم ولا لا؟ اذا لما تيجي الواحد من اللي يضحكون على الناس ويقول لك انا اقول لك اللي مش عارف ايه، وبعد ذلك يقول لك اللي انسرق منك في الحته مثلا في اللي انعرف، او اقول لك اللي معاك قد ايه، او اقول لك كذا، تقول لي ده مش غيب. ليه؟ لانه يشترط في الغيب ان ما يكونش معلوم لمثلك. معلوم لمثلك. طب ما هو اللي سارق واللي عاين عارفين مكانها. ها؟ لما يجي بوليس سري ونزيه يقدر يجيبها لك. طب فاذا كان في عوالم تانية جن ومش عارف ايه واخف حركه مني وبيتغلغلوا اكتر مني ويجي يقول لي، يبقى ده غيب ده؟ لا مش غيب ولا اي حاجه. فالانسان ما يجيبش يجي واحد مثلا يقول لك اللي معاك، يقول لك طب ما يقدر من جنود الله اللي موجودين اللي هو يراني ولا اراه انه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونه، ويجي يقول لي على حاجات، يبقى ما مش غيب. مفهوم؟ الذي ابتكر سرا من اسرار الوجود في الكون يقال له انه اطلع على غيب؟ نقول له لا، ما اطلعش على غيب، واكتشف موجودا له مقدمات بحيث اذا سار من مقدمه الى مقدمه الى مقدمه وصل الى ذلك. يبقى اذا ما هوش ايه؟ ما هوش غيب. والى لقاء اخر.